عليكم. اليوم معنا مترشح جديد، الحمد لله. اليوم 4 شهر 7 2026، السي ايمن حصل معنا على Vertrag ديالو ان شاء الله Ausbildung في مجال التمريض لدولة المانيا شهر 10 من هذه السنة هذه. فالحاجه الوحيدة واللي مهمة في هذا الموضوع هذا هو انه كما قلنا جميع les candidats بانه نقدروا نضمنوا لكم ان شاء الله شهر 10، ولكن راه ماشي 100%، يعني كيبقى احتمال بسيط. ولكن اذا ما خديتوش 10 راكم غتاخذوا معنا شهر 4 ديال 2027. بزاف ديال الناس كيقول لا، حنا بغينا 10 100%. دابا انا عارف الناس كاملين اللي قال لك 10 100% حاليا راه ما عندهمش 10. بالعكس، ايمن قلنا ليه كاين 10 وكاين 4، قال لك مرحبا، اللهم يسر. الحمد لله، اليوم تيسرات الامور ديالو، ال Vertrag ديالو ها هي كيسيني عليها. حنا غنسولوا على ال service كيفاش جاه من الاول حتى الاخير ديالو، يعني شهادة تلقائية جدا. نخلي لكم السي ايمن، نخلي له الكلمه. اول حاجه، السلام عليكم. صراحة ال service من الاول، يعني اول مرة كنت شفت Global Talent، كنت شفتها في انستغرام نيت، صافي توكلت على الله ومشيت. لقيت نيت السي خالد والسي حمزه، لقيتهم تما. كانوا واحد جوج candidats هما في الاول معاك، كانوا كيعطيو des conseils، يعني عطاو واحد الوقت اللي كبير بزاف، شرحوا لنا la procédure، شرحوا لنا بزاف. وانا كنت من دوك الناس ديال ال candidats ديال انني نكون باغي نمشي في شهر 10، ولكن في الاول ما تيسراش بحكم انه البلايص عمرو وداك الشيء. من موراها قال لي كاينين بلايص على حساب شهر 4. قلت له اللهم يسر، مرحبا، يعني فهمتي، اي حاجة جابها الله هي هذيك. ولحسن الحظ جات واحد البلاصة انها شهر 10، وكان واحد ال service اللي زوين بزاف، معاملة زوينة بزاف، professionnel 100%، وشكرا بزاف. كلمة السي خالد. مرحبا مرحبا اخي ايمن. الشهادة ديال الحق بصراحه، يعني شرف لينا. يعني الشهادة اللي قالها السي ايمن راه نفسها اللي قالوها les candidats كاملين، ونفسها اللي غيقولوا الناس كاملين اللي غادي يجيو. يعني هذه حقيقه، هو ان service يعني عالي الجودة سواء في المغرب ولا داخل دولة المانيا بعد الوصول. فاخر كلمة نقدر نقولها هو ان السي ايمن غادي يقول بالنسبة للناس اللي هما déjà عندهم B2 ديالهم، عندهم الباك، واللي هما يعني déjà كيفكروا باش انهم يعني ياخذوا Vertrag ديالهم ان شاء الله، شنو تقدر تقول لهم اخي ايمن؟ هاد الناس هادو بالضبط باش كتنصحهم؟ شنو شي نصيحة لهم؟ التحقوا ب Global Talent، هذه هي النصيحة اللي نقدر نقول لكم. والله service واعر، يعني professionnel بزاف، كيعطيو وقت بزاف. يعني اي حاجه، اي تساؤلات، انك تبغي شي حاجة الاخر، اي حاجة تبغي تعرفها، اي حاجه عندك فيها شك ولا شي حاجه، السي خالد والسي حمزة كيعطيوك وقت، كيعطيوك الوقت ديالهم الكامل باش انهم يجاوبوا على جميع التساؤلات. وان شاء الله يكون خير ان شاء الله، وتوكلوا ديما على الله وربي عمرو يخلي بكم. شكرا. الله يحفظك اخي ايمن، شكرا بزاف وحظ موفق ان شاء الله، وحظ موفق لباقي المترشحين ان شاء الله. شكرا.